السلام عليكم. اليوم بغيت ان شاء الله نشارك معكم واحد الانبوكسينغ. جانا من السيت marcube.com اللي الكل عاد وصلت اليوم. لا كوموند درت ديال لو مويو ويلونغ جي دي اس 3 ام لو غان 356 اكس. هاد لا كوموند كنا كنسينا هادي بزاف الوقت. ولو مويو دونك موفانجي وشوانغ 5x5 هذا. دونك نبداو على بركة الله. لو غان 355 اكس كيجي في هاد لا بوكس. هادي البوكس جديده ديالو فريمون دو اوت كاليتي بحال الشكل ديال البوكس ديال الايفون. لو كيب لي كولور ديالو بحال ديال 354 ام كيتشابهو بزاف. كيجي مع هاد لا بوكس داكسيسوار. دونك هادي سي لا فيرسيون نوميريكال اي بي جي اللي مكيعرفش الفرق بينها وبين اي بي جي في 5 يعني القديمه. سي في هاد لي ريسور ديالو لو سيستيم جي او اس. هادو فيه دي ريسور كيركبو غير افيك لا مان، ما تحتاجش تورنفيس باش تدخلهم ولا تخرجهم. يعني كيكون ريغلاج ديال الطونسيون في طول لي كوتي اوتوماتيك، ما تحتاجش تزير ولا تحلهم بالفيس. يعني نحلوهم فوالا. يعني ما كاينش ان فيس ولا ان تورنفيس، يسوفي باش تطور هاد لا بيس. لو ريغلاج لي بغيتي كاين 06 08 و 1 والو يعني باش تخرج. فوالا اي كوم سا لي طونسيون كيكونوا ايغو في كاع لي كوتي ديال لو كوب. ابار سا كيجيو مع هاد لي مانيات، يعني هادي لاديسيون جديده لي في 356 اكس. لي مانيات نورمالمون كيكونوا فيكس في لي كوب، ميمكنلكش تبدلهم، كيكونوا جينيرالمون كولي ولا محطوطين في دي زومبلاسمون سبيسيفيك. ولكن هنايا دايرينهم في دي توب، يسوفي باش تدفع ان ايمون بهادو اللي كاينين هنايا. كتدفع ان ايمون هذا، كتدفع به هذا باش كيخرج. هذا مثلا يسوفي تدفع هكا ليمون، واحد كيدفع الاخر. يعني فريمون تيلصق مزيان، كتحس بيه يدخل ما غاديش زعما يخرج ولا شي حاجه. انا نرجع هذا. دونك كيجيو لي زيمون في 4 كولور. كاين هاد لو ترونسبارون فيه جوج، فيه ترونسبارون الاولى والثانيه، هادي ما فيهاش كاع لي زيمون، هادي خاويه. سينون كاين هاد لو فير اللي هو لو بلو فيبل و لو جون اللي هو الموين. يعني كيجيو 12 زيمون هنايا مطوبين. نشوفو لي بروميير تور. لو كوب شويه ناشف، فيه دو لوبريفيون مي مازال ناقصو. خفيف بزاف. الفيلينغ ديالو بريميوم، يعني دو كاليتي، كتحس به رطب. سورتو الى يعني تري كالم، مكيديرش صداع الا قارناه بواحد لو واي جي يو لونغ. اون جينيرال قريب بزاف من لو غان 354 ام اللي عنده. يعني سي بريسك لا ميم شوز. هو الفيلينغ ديالو شويه احسن، وفيه هاد لي سونتر ديالو ريغلابل اوتوماتيكمون، يعني متحتاجش نتورنفيس ولا شي حاجه ديالهم. اون بليس ديال هاد لي ريسور و لا طاي لي كبيره. ندوزو ان شاء الله لويلونغ جي تي اس 3 ام. هنا سي لو بروميير كوب ديال مويو. كيجي معاه بواط داكسيسوار. دونك نشوفو شنو فيها. دونك هذا حتى هو عنده ان سيستيم باش الكور ديالو يكون لي طونسيون مقادين، ولكن ديفيرون من الغان 356 اكس.
يعني هذا عنده واحد لو سيستيم ديال السيراج ديال الرسور اللي كاين داخل. فعط ما تبدل الرسور يسوفي كدور هاد السيستيم اللي الوسط، هو كيزيد وكينقص في لا فورس ديال الرسور بلا ما تحتاج تحيدو تبدلو بحال هاد الجي اس ديال كاع. يعني كاين رسور واحد هنايا وكتموديفي لا بيسونس ديالو. سينون كيجي هاد لو تورنفيس نديرو نغيو واحد ليزيمون سوبليمونتير. هادي سي اون بيس بحال هادو لي روست دو ريشونج الا وقع شي حاجه، وهادو سي واحد لي سورت دو غيد كديرهم دايرين بلو كور هنايا. يعني فاش كتحل لو كوب كتبغي تريمونطيه كديرهم دو بارت طورت هكا ديال لو كور باش فاش كتزير كيكونوا لي طونسيون ديال لي فيس ايغال يعني في تو لي كوتي. هذا سي شويه ليكيفالون ديال لو سيستيم ديالي في الكان باش يعطيك لي ديستانس ما بين الكور و لي بيس يكونوا مقادين. هذا ان تي بو بلوز اوتوماتيك على هذا. دونك نشوفو لو كو. دونك فهاد بجوج فيهم دي سيستيم باش تريكلي لا طونسيون ديال الرسور و لا ديستانس ما بين لي بيس و لو سونتر ديال لو كوب، اي هما شويه ديفيرون في لا مانيير باش كيتطبقوا. دونك واحد الحاجه كتخلعني بزاف على هاد لو كوب، وصراحه ماشي مشكل بزاف هاد لي بوت بلاستيك هنا اللي خارجين كيبانوا في التصاور بحال كبار ولا شي حاجه، ولكن فاش كتثبت لو كوب فريمون ما كاينينش، يعني ما كتشش كاع بهم. خفاف بزاف ولكن يعني ما كيبرزطوش، ما كيبدلوش الفيلينغ دو كوب بزاف. هاد لو كوب جا ناشف اكثر من الكان. يمكن لو كوب هما نورمالمون كيجيو لوبريفي، انا طلبت باش ما يجينيش لوبريفي باش نصوبو ا زيرو. دونك لي كوب نورمالمون كيجيو بيان لوبريفي. دونك كورنر كات دابا لو كوب ناشف، دونك لو كورنر كات راه مكيكونش مزيان بزاف. فريمون ناشف، خص لي طونسيون نعاود نشوفهم له. غادي ندير اون اوتر فيديو نعاود فيها لو كوب ندير له سيتاب مقاد لوبريفيكاسيون لي طونسيون ونشوفو ان شاء الله كيرجع. الفيلينغ ديالو تا هو صراحه زوين، شويه ناشف على لو لوب اللي ما كاينش بزاف. دونك اون بلاص ووتشوانك 5x5. هذا سي مون بروميير 5x5، يعني ما نقدرش نقارنو لي زوطخ اللي كاينين، اول مره يعني نجرب هذا. ولو كوب كيعطينا اون امبرسيون ستابل، ولكن شويه ناشف حتى هو. لو غان كيجي بيان لوبريفي، يعني الكورنر كات شويه فايت 45 دغري. ريفيرس كورنر كات تا هو مزيان في لوطر سونس. لا بروميير ليني تقريبا شويه فايته. سينون بور لي كولور نعطيكم واحد لا كومباريزون. هذا سي ان دايان غوهونغ فيرسيون 1. دونك لي روج تقريبا بحال هادو لي دو بحال تقريبا. هذا شويه مفتوح عليه، باش داير 3 شويه مفتوح. لي بلو فيهم جوج فريمون زوينين، لي بلون كيف اورانج هنايا شويه مفتوح. لو جون تقريبا نفس الحاجه، هذا شويه مغلوق عليه. لو فيغ هذا شويه مفتوح على الاخر. دونك نتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو. غادي ندير لو سيت اب ديال كاع لي كوب باش نكومباري لا بيرفورمانس ديالهم.
نبداو ان شاء الله بالسيت اب ديال جي تي اس 3 ام. دونك كنديمونطيو لو كور لو كيب كامل. هاد لابيس الزرق هي اول حاجه كتدخل من قبل ما تدخل لافيس ولا لابيس ميتاليك. هاد لابيس الغول ديالها هي كتبروتيجي هاد لابيس بلو و لو كور من لا فريكسيون، يعني باش ما يبقاش يتجرح وما يبقاش كتسمع داك البروي ميتاليك. خصنا نديرو فيها حتى هي ديال لوبريفيون. دونك الطياره ديال لوبريفيون زعما كافيه. نديرو في لو فون ديال هاد لابيس بلو بهاد الشكل هذا. نديرو شويه حتى لتحت من تحت منها. يعني كنديرو هاد الحديده هي الثانيه. ومن بعديتها لو صور نديرو شويه ديال لوبريفيون. كنديرو لوبريفيون بلا صور هذيك باش ما كيبقاش لو بروي ديال لو صور، باش يرجع كوب سيلونسيو. فوالا اخر مرحله هي كنديرو دي لوبريفيون في هاد الجهه د الفيس اللي كتقيس الرسوغ. نسحبو هاد لاطيط دو فيس اللي فيها الفيلطاج باش ما خصهاش تكون لوبريفي باش ما تسلقش، يعني تدخل ما تبقاش ما تسحبش بوحدها. على الشكل هذا. بديتها ندخلو هاد لابيس في الكور غير خفيفه عاد نزيروها من بعد. فوالا هادو هاد العمليه بالنسبه لجميع لي بيس ديال الكور. هذه الطريقه باش كنخدمو هاد لي غيد، يعني يسوفي كتغليسيهم بين دو بيس هكا هما كيلصقو في لو كور. عندهم واحد الميكانيزم باش كيلصقو فيه. فوالا باش كيخليو لا ديستانس ايكال بين لي دو بيس و لو كور. دابا كنعاود نزيرو لو بيس حتى كنحسو بهاد لا ريزيستانس. ديجا تنحيدو هاد الكيد. دونك بالنسبه لجي تي اس 3 ام واخا لا ديستانس في الاول كتكون مزيانه بين لي سونتر و لي بيس، ولكن بعد خصنا حنا نقادوها. يعني بعد ما كناسومبليو لو كوب كنديرو بحال دابا توت لي فيس يكونوا هكا اون كرو باش نعقلو لا بوزيسيون ديالهم. ديك الساعه نبقى نزيدو ولا نقصو بربع دوره باش كنعاودو حنا لا طونسيون.
Voilà pour setup ديال GTS 3M. دابا ندوزو setup ديال الكان 356 اللي نورمالمون ساهلة أكتر ماشي بزاف. ديجا مبقاش لو بروي ديال الرسور يعني في مرة، مبقاش داك الخشونة يعني اللي كانت في الكوب فاش كان ناشف. الكورنر كات دابا راه في 45 دوغري ولا فوت 45 دوغري، فايتها بزاف. الكورنر كات انفيرس نغير، عنده كورنر كات انفيرس يبديني فايتها شوية كيدير كورنر كات في الجهة الأخرى، يعني ما كاين تقريبا حتى بلاصة ما كيديرش كورنر كات. vraiment دابا ولاو كيديرو زين بزاف. و très stable. ندوزو لا ميزو بوان ديال الكان. دابا السيستيم اللي فيه فريمون زوين بزاف، الميكانيزم ديالو دو كاليتي. هادو سي لي جي اس وكيلصقو غراس هاد لو تي هنايا، هاد لومبرات اللي خارجه كتبلوكي لا بيس باش ما تخرجش. هاد 3 اوبسيون ريغلاول. دونك احنا من بعد ما سالينا لو سيت اب ديال لي دو كوب. بالنسبه للجي تي اس 3 ام درت فيه لو 4 كليك ديال الريسور يعني موين. درت فيه دو لوبريفيون في من تحت الريسور من فوقهم يعني في الكور، ومن بين لي بيس درت دونك 5 كا في لوست 53 بلوتو في لوست و في 10 كا في لي بليس. داك لو بروي اللي كندير فيه ديال الريسور مشى كومبليتوم. لا هو لا داك لا سونساسيون ديال نشوفيه يعني بحال هرش، رجع تري فلويد مبقاش كيدير صداع بزاف. الكورنر كات كان هكا ما كيديروش، دابا 45 دوغري فايتها بشويش فوالا ميم بزاف. دونك فاش كيقد شي 45 كيدير كورنر كات في لوطر سونس ديريكتومون. دابا هنايا ان كوب يعني فريمون يا كورنر كات يا العكس. البرفورمانس ديالو مزيانه بزاف وهو تري ستابل. لي كولور ديالو لا ديفيرونس سورتو مع هذا فيه لي كولور بحال ديال الفالك يعني ديال شي واحد الفير شويه فلويو، هذا فيه فير غازون شويه مغلوق. سينو فريمون راه تري ستابل، الفيلينغ ديالو تا هو تحسن بزاف. فوالا بالنسبه للكان كان ديجا عنده الكورنر كات مزيان، دابا زاد تحسن واحد شويش. الفير كورنر كات كان تا هو مزيان. درت فيه غير لي جي او اس لي جون فعوض لي فيرت اللي كانوا فيه. لي ماغنيت خليت هادو البويض هما اللي مشيتين. دونك بور لي ديفيرونس بيناتهم ابار لو لوك يعني هادو كيعاونو شويه دابا في ام سلايس تيعاونو باش الكوب ما كيزلقش هكا. حتى هنا ما كاين مشكل، ولكن هادو تيعاونو شويه على البريس. ابار لو لوك يعني و لي كولور الفيلينغ بحال مزيان فيهم بجوج، يعني لا بيرفورمانس لا ستابيليتي الكورنر كاس بجوج فيهم مزيان. كتبقى لا ديفيرونس هذا فيه لي كولور ان بتي بو بلو بريونط، هذا شويه فلويو. هذا البلاستيك ديالو بحال ما كيبينش، هذا شويه ترونسبارون مع الضو مي سي زعما ليجي. سينو تيبقى المشكل لا ديفيرونس هذا لي بيس ديالو فريمون مصوبين لا ميكانيك ديالو مزيانه، شي حاجه كاليتي.
وفيه بلوس دوبسيون يعني دي بور لي ماغنيت ولا هذا. مي هذا لا بيسونس ديال الماغنيت ديالو مزيانه. اصلا هذا اون بو با لوتيليزي بلا لي ماغنيت حيت كيولي تري انستابل. يعني بالنسبه لي ما كاينش شي مشكل اللي كان عنده مشكل هكا في الثمن، جوجهم لا بيرفورمانس ديالهم بحال تبقى المشكل الاختيار زعما في لو لوك مع لا كاليتي. هذا شويه بريميوم في لا فابريكاسيون ديالو داكشي فريمون بريسي زعما. و لي بيس مصنوعين زعما واحد الدقه اكثر. فوالا، نتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم والى اللقاء.